اليوم الموضوع للبنات، شلون تخلين حبيبك ما يعوفك، شلون تحافظين على علاقتك وياه. لخصت اياها بكم نقطة، بس ركزي وياي. اول موضوع، لا تفتحين وياه موضوع الزواج. شوفي، هو مرتين يذوب. اول مرة يذوب بيك من يشوفك، والمرة الثانية من تقولي له تعال اخطبني او تعال خذني او شوكت نتزوج، راح يذوب كالملح بعد ما تشوفيه. فموضوع الزواج نحط عليه X، تمام؟ ركزي وياي. الموضوع الاهم انه قولي له انت اول حب بحياتي، ما حبيت غيرك. حتى لو كنتي متزوجة وحامل، مطلقه، يعني متزوجة ومطلقة وحامل، قولي له عندي انتفاخ بالقولون، قولي له كيس دهني، غده، اي شيء، المراره، ما اعرف شنو، ماكله زايد، كرش بسبب الحلويات. المهم انه انت اول شخص بحياتي. اذا يكذب هوايه، هسه شنو؟ ان الزواج نحط عليه X. الموضوع المهم الثاني، اذا يكذب عليك قولي له، يعني تفاجئي، لا تبينين انه انت ما مصدقه او تحاولين تطلعين كذبته. فبهيج حاله اريدك تبينين نفسك انه انت متفاجئه. سحل 10، قتل 15، مرة ضايج، فاتوا اثنين، سجنهم، سحلهم، قتلهم، هجرهم، okay تمام. وبالنهاية ما راح يهتم لشكلك نهائيا، والدليل شوفيه بالشارع يباوع لاي انثى ايا كانت. ركزي بهاي النقاط وعلاقتك راح تستمر بدون اي مشاكل. وبس هاي.